السلام عليكم، كي دايرين الدراري؟ كلشي لاباس بخير. انايا شفت واحد الدري سميتو سي محمد الزاكي كيدوي لكم على لا كونتر فاسون اللي كاينه في المغرب وبنادم شنو. انايا بغيت خصوصا نقول لكم الفرق ما بين لي برودوي اللي كاينين في الامارات لي برودوي اللي كاينين في المغرب، حيت موجودين عندي ديال الامارات. فوالا انا جيت ندوي لكم في الاول على هذا البرودوي كي راه شنبيع. هذا البرودوي سي ان ماس غينر. فوالا الفرق ما بينه وبين ديال المغرب سي كو كتلقى هادشي مطبوع كله الاوبن ديالو وبوباك الشركه اللي كتخرجو. كتلقى هنايا مكتوب امتى تصاوب وامتى غادي يتقادا وبرودكت اوف يو اس اي ايتم. ها هو شفتوه ايتم. المهم برودكت سي البرودوي من اليو اس اي. زعما هذا الايتم سي هذا. المهم هذا كيقول لي ايتم. فوالا الفرق ما بين هذه سي كو ما لاصقاش، هذه ما لاصقاش كاع، وكتحس بالتيكيتا كلها سي كو الي ما لاصقاش، سي كو خارجه من الماكينه ما ملصقاش شي واحد عير بيدو. المهم و لوفيرتور بالنسبه لوفيرتور ديالو حيت انا ديجا حليتو، كل ما كنت ديجا حليتو كره وريتكم. فوالا اون فيت لوفيرتور سي كو كتلقاوها فحال هكا، كتكون فيها فحال واحد السنته. المهم هذه سي كتكون باش كتحافظ عليه، سي ميم الا سديتيه ما كيقدرش كيتحل بصعوبه. كتكون فيه واحد السنته فحال ديال الزيت، عرفتو داك الزيت لوسيور اللي المهم كاين في المغرب. السنته ديالو كتحل فحال هكاك، السنته كتكون غليظه الي دور اوفرير. وكتلقاو عاوتاني ما كاين لا حل لا اللور لا والو، كتلقاو اللور الي كلين شو، وكتلقاو ديما مطبوع على مارك فهمتوا، وهنايا مطبوع زعما هاد البلاستيك انو. الوغ كو في المغرب سي لو كونترير، حيت كنت شريت واحد ولقيتو كله كاوبي و سيتي تو لو كونترير، وشريتو من عند واحد السيد كيقول لي اليهودي. ثاني حاجه غادي ندوي لكم على لو ماستيك. لو ماستيك اسيدي سي الفرق بينه وبين المغرب. انا كنت شريته حتى في المغرب. الفرق بينه وبين المغرب سي كو لو ماستيك كيكون هنايا ما كتكونش ملصقه فيه السميه، سي هنايا لاصقه السميه، ما كتكونش كاع السميه. وميم في لوفيرتور اون فيت قبل ما تحلوه كيكون فحال هكا، حيت عندي هذه لا اونكور فيرج كتكون فيها هاد السنته. اون فيت هاد السنته كتلقاو فحالها في المغرب، مي ما كتلقاوش مكتوب نفس الكتبه اللي مكتوب هنايا، ما كتكونش مكتوب هذه الكتبه. وثاني حاجه الكارطونه هذه سيتي ماشي الكارطونه اللي ساده البروتين، حيت البروتين كتكون لاصق فيه فحال الالومنيوم شفتوه ها هو. والكارطونه كتكون ديما لاصقه هنايا اللور، ديما لاصقه في هذه. فوالا وعاوتاني لتحت سي كتلقاو هذا سي لا ديفيرونس. كتلقاو هذا مرسوم باينه، مرسوم مزيان، سي كو مرسوم اون 3 دي، مرسوم مزيان ماشي فحال البرودوي اللي شريتو انا في المغرب صاي دي باسا. وكتلقى هنايا كتلقاه غليظ. اون فيت هذه راه الا مسحتوها اون فيت فوالا شو ما كايناش نوفيرتور. واش فهمتوا؟ كتكون حيت في المغرب فاش شريتو كتكون هذه غليظه الا كلشي عارفها. و ثالث حاجه غادي ندوي لكم على امينو اكس، سي ان اسيد اميني. فوالا البي سي ا ا سي اون فيت سي جوست ان بي سي ا ا. سي كو الفرق بينه حتى هو سي كو كتلقاه هذا شو سميتو ديما مكتوبه السميه و مات ان يو اس اي، سي كو كتلقاو مكتوبه هنايا مات ان يو اس اي. المهم شوفوا هنايا كيفاش مكتوبه انا مات ان يو اس اي، سي كو اون فيت ما كتلقاوش الكتبه ديما فاش تشوفوها. انا فاش شريته في المغرب كانت الكتبه بالازرق، مات ان يو اس اي مكتوبه بالازرق، وكتبان لك لي كونتر كتبان لك بحال معوده فيها واحد لاغيير بلون لور ديال هذيك الكتبه. المهم فيت اتونسيون ا سا اوسي. وعاوتاني لتحت سي كتلقاو ليكسبيراسيون كتكون مطبوعه لتحت، ما كتكونش مطبوعه في شي بلاصه اخرى من غير لتحت. الوغ كو في المغرب انا فاش شفتو كتكون مطبوعه هنايا الفوق. ورابع حاجه غادي ندوي لكم على الانيمال بامب. الانيمال بامب سي ان اسيد اميني حتى هو، وفيه الكرياتين، فيه الكافيين، فيه كلشي. انا كنت هذا شريته في المغرب. سي كو هادي كتلقاها ما محلولاش ما معوداش ما لاصقاش، كتلقاها لاصقه من عند الشركه ومطبوع فيها اللور غير لا دات ديكسبيراسيون ونيميرو دو سيري ديالو بوين بار. ما كتكونش مطبوعه لا دات فاش تصاوب، ولا ما كتكونش مطبوعه حتى شي حاجه. هذه خاصكم تعرفوها. وكتكون هنايا كتكون لاصقه كتحيدها اون فيت بحال كتحيد البواطه ديال الطون كتحيدها، وهذه كتكون لاصقه فوق منها، كيكونوا لاصقين فيها واحد لي زانديكاسيون بالكحل، وكيكونوا لي زانديكاسيون مكتوبين بالبيض. و حتى هو راه كتكون مطبوعه انيمال، خاصكم تعرفوها كي مطبوعه.
وغادي ندير لكم على هذا حتى هو. هذا سي بروتين كياخذوه البنات. فوالا هذا البروتين اون فيت انا فاش شريتو هاد السنته هادي ما كتلقاهاش مكمشه، كتلقى داكشي فاش كتلقاه لاصق هذا حيت نورمالمون هو كيتشحل كيكون فيه هذا على الانتيريور. الا شفتوه ما كتكونش فاش كتحلها، ما كتكونش فاش يلاه كي كتشريها جديده كتكون هذه فيغش، كتكون الي بلاط وما كتكونش فيها التنيات. بحال المغرب انا كنت شريت واحد النهار شنو تيقولوا لي هذاك ديال اوبتيموم نوتريسيون، واحد الماس نسيت على سميتو، المهم واحد لو ماس غينر ديال اوبتيموم نوتريسيون كيكون مكتوب بالخضر، نسيت على سميتو. كنت شريتو ميكا، كنت شريتو 4 كيلو 500 غرام. لقيت هذه اون فيت لقيتها مكمشه، اللي تي مكمشه الوغ كي اللي تي فيرج. دونك فاش تعرفها مكمشه عرفها راه محلوله ومعوده بالسخون، حيت كاين واحد لا ماشين ها كتشدو كتعاودها بالسخون. وبغيت ندوي لكم حتى بالنسبه لي بري اون بريف بزاف باش ما نطولش عليكم. لي بري هنا في الامارات في المغرب سكو كيبيعوا لكم لي ماستيك كيبيعوهم لكم من 550 600 درهم 650 درهم. هذا كيبيعوا لكم ب 550 درهم، ما كينزلوش البري ديالو ولا 500 درهم. هذا كيتباع ب 250 درهم ولا 300 على حسب سا ديبون اللي بيع واللي كيبيع وكيشري. هذا ما عرفتش البري ديالو في المغرب. المهم باش نقول لكم اون بريف، هذا لو بري ديالو هنا في الامارات سي 165 درهم، انا كنت خديت فيه ديسكونت ديال 10%. هذا لو بري ديالو سي 69 درهم. هذا لو بري ديالو سي 149 درهم. وهذا لو بري ديالو سي 100 درهم. هادو فلوس اماراتيين كندوي لكم. المهم نتوما ضربوا في 2.5 وغادي تعرفوا لو بري في المغرب. وان شاء الله هذا درتو لكم غير باش تعرفوا ما بين لا كونترفاسون وما بين لا بون فاسون في المغرب. وميرسي بوكو الدراري، ريستي موتيفي و بيغ اب بور لون بروشان. يلا السلام عليكم.